وليد الركراكي خرج وتكلم على بزاف الامور، واول حاجة كلشي لاحظها هو انه لما تكلم على انه يعتذر من المغاربه، وهذا امر مهم جدا. هو اول حاجة بحال اللي قلت، سمحوا لينا، كنا بغينا حتى حنا نفرحوهم، نعيشوا هذه الفرحة اللي دوزنا في كاس العالم. درنا الجد ديالنا الصراحه، وملي رجعنا كاملين كنا مقلقين. اول حاجة اللاعبين الاوليين حتى هما بقات فيهم. غنحاولوا اليوم اننا نديروا تحليل وغنتكلموا على ادق التفاصيل، وغنتكلموا كذلك على ما بين السطور، اش قال وليد واش بغى يقول للمغاربة، وفين كان المشكل ولا الخطا من اللي خرجنا من كان الكوت ديفوار بتلك الصوره. كان des détails اللي ما خلاناش ندوزو نفرحوا هاد الجمهور، وبقات فينا صراحة. ملي دخلت، مازال اليوم مقلق على هاد النتيجه. كنا vraiment بغينا نفرحوا هاد الشعب parce que كيستاهل شحال ما.